نت 300 ميجا بايت ب 1250 دينار مع استخدام فايبر واتساب مجانا. اذا نجي نلاحظ هذا العرض يا شباب، راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت؟ لانه هو هناك كاتب لنا 300 ميجا بايت، من شفنا كلمة ميجا بايت معناته انه هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 300 ميجا بايت تعتبر كمية كلش قليله. ليش؟ لان هاي الباقه تعتبر يوميه، فاذا شاهدت فيديوهات اليوتيوب او ستوريات سناب شات او ستوريات انستغرام لمدة يوم تقريبا، اكيد راح تخلص باقه 300 ميجا بايت بسرعه. وايضا اذا نيجي نلاحظ هذا العرض يا شباب، راح نشوف انه كاتب لك مع استخدام فايبر واتساب مجانا. معنى الكلام انه المراسلات المباشرة بداخل التطبيق راح تكون مجانيه، ما راح تاخذ اي شيء من سعة 300 ميجا بايت. شلون نقدر نشترك بهالخدمه؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط *321#، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 2 باقات انترنت 4.5 G زائد مع free social، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 3 باقات يوميا، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 1 يومي 300 ميجا بايت، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال. بهالحالة راح تفعل عندك هذا العرض. نت 600 ميجا بايت ب 2000 دينار مع استخدام فايبر واتساب مجانا. اذا نجي نلاحظ هذا العرض يا شباب، راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت؟ لانه هو هناك كاتب لنا 600 ميجا بايت، من شفنا كلمة ميجا بايت معناته انه هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 600 ميجا بايت تعتبر كمية كلش قليله. ليش؟ لان هاي الباقه تعتبر يوميه، فاذا شاهدت فيديوهات يوتيوب او ستوريات سناب شات او ستوريات انستغرام لمدة يوم تقريبا، اكيد راح تخلص باقه 600 ميجا بايت بسرعه. وايضا اذا نيجي نلاحظ هذا العرض يا شباب، راح نشوف انه كاتب لك مع استخدام فايبر واتساب مجانا. معنى الكلام انه المراسلات المباشرة بداخل التطبيقين راح تكون مجاني، ما راح تاخذ اي شيء من سعة 600 ميجا بايت. شلون نقدر نشترك بهالخدمه؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط *321#، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 2 باقات انترنت 4.5 G زائد مع free social، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 3 باقات يوميا، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 2 يومي 600 ميجا بايت، بعدين نضغط ارسال، وهنا نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال. وبهالحاله راح تفعل عندك هذا العرض. انترنت مفتوح 4.5 G شهري زين عراق 50,000 دينار. نت شهري بسرعة 4.5 G زائد بسعر 50,000 دينار. اذا نجي نشوف هذا العرض يا شباب، راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت فقط. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت فقط؟ لان هو هناك كاتب لنا 4.5 G، هنا تاكدنا ان هالخدمه خاصة بالانترنت فقط. وايضا لما مذكور بهالخدمه كلمة دقائق او رسائل او مكالمات، فقط قال لنا 4.5 G، فاكيد الخدمة راح تكون مخصصة للانترنت فقط. الخدمة هنا راح تعطيك سرعة 4 G بلا حدود لاقصى سرعة ممكنة لمدة شهر، يعني انت لشهر كامل اي لمدة 30 يوم راح تظل تستخدم سرعة 4 G باقصى سرعة ممكنة. طبعا سعر هالخدمه راح يكون 50,000 دينار. شلون نقدر نشترك بهالخدمه؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط *321#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1 عروض الانترنت المفتوح، بعدين نضغط ارسال، هنا نضغط رقم 1 انترنت مفتوح 4.5 G، بعدين نضغط ارسال، وهنا نختار رقم 1 شهري مفتوح، بعدين نضغط ارسال، هنا ايضا نختار رقم 1 شهري مفتوح 50,000 دينار، بعدين نضغط ارسال، هنا نضغط رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال. وبهالحاله راح تفعل عندنا هالخدمه. صلاحية هذا العرض شهر كامل. شلون عرفنا؟ لانه هنا مكتوب شهري. انترنت مفتوح 4.5 G شهري زين عراق 40,000 دينار. نت شهري بسرعة 4.5 G حتى 100 جيجا بايت، وبعدها تستمر بسرعة 3 ميجا بايت ب 40,000 دينار. اذا نجي نشوف العرض يا شباب، راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت فقط. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت فقط؟ لانه هو هناك كاتب لنا نت بسرعة تصل ل 4.5 G، من شفنا كلمة 4.5 G حتى 100 جيجا بايت، هنا تاكدنا انه هالخدمه خاصة بالانترنت فقط. وايضا لما مذكور بهالخدمه كلمة دقائق او رسالة ومكالمات، فقط قال لنا 4.5 G حتى 100 جيجا بايت، فاكيد هالخدمه راح تكون مخصصة للانترنت فقط. الخدمة هنا راح تنطيك سرعة انترنت 4 G بلا حدود لمدة شهر كامل. في حال انت صرفت 100 جيجا بايت، اوتوماتيكيا السرعة راح تتحول الى 3 ميجا بايت. هاي في حال انت صرفت 100 جيجا بايت بالمدة المسموحه بالعرض اللي هي شهر كامل. اما في حال انت ما صرفت 100 جيجا بايت بالمدة المسموحه اللي هي شهر كامل، فبهالحاله السرعة ما راح تتحول من 4.5 G الى 3 ميجا بايت، راح تظل نفسها 4.5 G. طبعا سعر هالخدمه راح يكون 40,000 دينار. شلون نقدر نشترك بهالخدمه؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط *321#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1 عروض الانترنت المفتوح، بعدين نضغط ارسال، نضغط رقم 1 انترنت مفتوح 4.5 G، بعدين نضغط ارسال، نختار رقم 1 شهري مفتوح، بعدين نضغط ارسال، نختار رقم 2 شهري مفتوح 40,000 دينار، بعدين نضغط ارسال، نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال. وبهالحاله راح تفعل عندنا الخدمة. صلاحية هذا العرض شهر كامل. شلون عرفنا؟ لان هنا مكتوب شهري. انترنت مفتوح 4.5 G اسبوعي زين عراق 12,000 دينار. نت اسبوعي بسرعة 4.5 G حتى 20 جيجا بايت، وبعدها تستمر بسرعة 3 ميجا بايت ب 12,000 دينار. اذا نجي نشوف العرض يا شباب، راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت فقط. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت فقط؟ لانه هو هناك كاتب لنا نت بسرعة تصل ل 4.5 G، من شفنا كلمة 4.5 G حتى 20 جيجا بايت، هنا تاكدنا ان هالخدمه خاصة بالانترنت فقط. وايضا لما مذكور بهالخدمه كلمة دقائق او رسالة ومكالمات، فقط قال لنا 4.5 G حتى 20 جيجا بايت، فاكيد هالخدمه راح تكون مخصصة للانترنت فقط. الخدمة هنا راح تنطيك سرعة انترنت 4 G بلا حدود لمدة اسبوع كامل. في حال انت صرفت 20 جيجا بايت، اوتوماتيكيا السرعة راح تتحول الى الى 3 ميجا بايتات في حال انت صرفت 20 جيجا بايت بالمدة المسموحه بالعرض اللي هي اسبوع كامل. اما في حال انت ما صرفت ال 20 جيجا بايت بالمدة المسموحه اللي هي اسبوع كامل، فبالحال السرعة ما راح تتحول من 4.5 G الى 3 ميجا بايت، راح تظل نفسها 4.5 G. طبعا سعر هالخدمه راح تكون 12,000 دينار. شلون نقدر نشترك بهالخدمه؟ روح الى علامة الاتصال، نضغط *321#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمه، نضغط رقم 1 عروض الانترنت مفتوح، بعدين نضغط ارسال. هنا نضغط رقم 1 انترنت مفتوح 4.5 G، بعدين نضغط ارسال. هنا نختار رقم 2 اسبوعي مفتوح، بعدين نضغط ارسال. هنا نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، وبهالحاله راح تتفعل عندنا الخدمه. صلاحية هذا العرض اسبوع كامل. شلون عرفنا؟ لانه هنا مكتوب اسبوعي. انترنت مفتوح 4.5 G يومي زين العراق ب 3000 دينار، نت يومي بسرعة 4.5 G حتى 3 جيجا بايت، وبعدها تستمر بسرعة 3 ميجا بايت ب 3000 دينار. اذا نجي نشوف العرض يا شباب، راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت فقط. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت فقط؟ لانه هو هناك كاتب لنا نت بسرعة تصل ل 4.5 G. من شفنا كلمة 4.5 G حتى 3 جيجا بايت، هنا تاكدنا ان هالخدمه خاصة بالانترنت فقط. وايضا لما مذكور بهالخدمه كلمة دقائق او رسائل او مكالمات، فقط قال لنا 4.5 G حتى 3 جيجا بايت، فاكيد الخدمة راح تكون مخصصة للانترنت فقط. الخدمة هنا راح تنطيك سرعة انترنت 4 G بلا حدود لمدة يوم كامل. في حال انت صرفت 3 جيجا بايت، اوتوماتيكيا السرعة راح تتحول الى 3 ميجا بايت. هاي في حال انت صرفت 3 جيجا بايت بالمدة المسموحه بالعرض اللي يوم كامل. اما في حال انت ما صرفت 3 جيجا بايت بالمدة المسموحه اللي يوم كامل، فبالحال السرعة ما راح تتحول من 4.5 G الى 3 ميجا بايت، راح تظل نفسها 4.5 G. طبعا سعر هالخدمه 3000 دينار. شلون نقدر نشترك بهالخدمه؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط *321#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمه، نضغط رقم 1 عروض الانترنت المفتوح، بعدين نضغط ارسال. هنا نضغط رقم 1 انترنت مفتوح 4.5 G، بعدين نضغط ارسال. هنا نختار رقم 3 يومي مفتوح، بعدين نضغط ارسال. هنا نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال. بهالحالة راح تتفعل عندنا الخدمة. صلاحية هذا العرض يوم كامل. شلون عرفنا؟ لان هنا مكتوب يومي. انترنت مفتوح شهري زين العراق ب 35,000 دينار، نت بسرعة تصل 2 ميجا بايت حتى 30 جيجا بايت، وبعدها استمرار بسرعة 1 ميجا بايت. اذا نجي نشوف هذا العرض يا شباب، راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت فقط. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت فقط؟ لانه هو هنا كاتب لنا نت بسرعة تصل 2 ميجا بايت. من شفنا كلمة 2 ميجا بايت حتى 30 جيجا بايت، هنا تاكدنا انه هالخدمه خاصة بالانترنت فقط. وايضا لما مذكور بهالخدمه كلمة دقائق ورسائل ومكالمات، فقط قال لنا 2 ميجا بايت حتى 30 جيجا بايت، فاكيد هالخدمه راح تكون مخصصة للانترنت فقط. الخدمة هنا راح تنطيك سرعة انترنت توصل 2 ميجا بايت لمدة شهر كامل. في حال انت صرفت 30 جيجا بايت، اوتوماتيكيا السرعة راح تتحول من 2 ميجا بايت الى 1 ميجا بايت. هاي في حال انت صرفت 30 جيجا بايت بالمدة المسموحه بالعرض اللي هي شهر كامل. اما في حال انت ما صرفت 30 جيجا بايت بالمدة المسموحه اللي هي شهر كامل، فبالحال السرعة ما راح تتحول من 2 ميجا بايت الى 1 ميجا بايت، راح تظل نفس 2 ميجا بايت. طبعا سعر هالخدمه 35,000 دينار. شلون نقدر نشترك بهالخدمه؟ روح الى علامة الاتصال، نضغط *321#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمه، نضغط رقم 1 عروض الانترنت المفتوح، بعدين نضغط ارسال. نضغط رقم 2 انترنت مفتوح، بعدين نضغط ارسال. هنا نختار رقم 1 شهري مفتوح 35,000 دينار، بعدين نضغط ارسال. هنا نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، وبهالحاله راح تفعل عندك هاي الخدمة. صلاحية هذا العرض شهر كامل. شلون عرفنا؟ ان هنا مكتوب شهري. انترنت مفتوح اسبوعي زين عراق 9000 دينار، نت بسرعة تصل 2 ميجا بايت حتى 7 جيجا بايت، وبعد استمرار بسرعة 1 ميجا بايت. اذا نجي نشوف هذا العرض يا شباب، راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت فقط. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت فقط؟ لانه هو هنا كاتب لنا نت بسرعة تصل 2 ميجا بايت. من شفنا كلمة 2 ميجا بايت حتى 7 جيجا بايت، هنا تاكدنا انه هالخدمه خاصة بالانترنت فقط. وايضا لما مذكور بهالخدمه كلمة دقائق ورسائل ومكالمات، فقط قال لنا 2 ميجا بايت حتى 7 جيجا بايت، فاكيد هالخدمه راح تكون مخصصة للانترنت فقط. الخدمة هنا راح تنطيك سرعة انترنت توصل 2 ميجا بايت لمدة اسبوع كامل. في حال انت صرفت 7 جيجا بايت، اوتوماتيكيا السرعة راح تتحول من 2 ميجا بايت الى 1 ميجا بايت. هاي في حال انت صرفت 7 جيجا بايت بالمدة المسموحه بالعرض اللي هي شهر كامل. اما في حال انت ما صرفت 7 جيجا بايت بالمدة المسموحه اللي هي اسبوع كامل، فبالحال السرعة ما راح تتحول من 2 ميجا بايت الى 1 ميجا بايت، راح تظل نفس 2 ميجا بايت. طبعا سعر هالخدمه 9000 دينار. شلون نقدر نشترك بهالخدمه؟ روح الى علامة الاتصال، نضغط *321#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا هالقائمه، نضغط رقم 1 عروض الانترنت المفتوح، بعدين نضغط ارسال. نضغط رقم 2 انترنت مفتوح، بعدين نضغط ارسال. هنا نختار رقم 2 اسبوعي مفتوح 9000 دينار، بعدين نضغط ارسال. وهنا نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، وبهالحاله راح تتفعل عندنا الخدمة. صلاحية هذا العرض اسبوع. شلون عرفنا؟ لان هنا مكتوب اسبوعي. نت بسرعة تصل 2 ميجا بايت حتى 600 ميجا بايت، بعد استمرار بسرعة 1 ميجا بايت. إذا نجي نشوف العرض يا شباب، راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت فقط. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت فقط؟ لانه هو هناك كاتب لنا نت بسرعة تصل 2 ميجا بايت. من شفنا كلمة 2 ميجا بايت حتى 600 ميجا بايت، هنا تأكدنا انه هالخدمة خاصة بالانترنت فقط. وايضا لما مذكور بهالخدمة كلمة دقائق ورسائل ومكالمات، فقط قال ان 2 ميجا بايت حتى 600 ميجا بايت، فاكيد هالخدمة راح تكون مخصصة للانترنت فقط. الخدمة هنا راح تنطيك سرعة انترنت تصل 2 ميجا بايت لمدة اسبوع كامل. في حال انت صرفت 600 100 ميجا بايت، اوتوماتيكيا السرعة راح تتحول من 2 ميجا بايت الى 1 ميجا بايت في حال انت صرفت 600 ميجا بايت بالمدة المسموحة اللي هي يوم كامل. اما في حال انت ما صرفت 600 ميجا بايت بالمدة المسموحة اللي هي يوم كامل، فبالحالة السرعة ما راح تتحول من 2 ميجا بايت الى 1 ميجا بايت، راح تظل نفس 2 ميجا بايت. طبعا سعر هالخدمة 2000 دينار. شلون نقدر نشترك بهالخدمة؟ روح الى علامة الاتصال، نضغط نجمة 321 شباك، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1 عروض الانترنت المفتوح، بعدين نضغط ارسال، هنا نضغط رقم 2 انترنت مفتوح، بعدين نضغط ارسال، وهنا نختار رقم 2 يومي مفتوح 2000 دينار، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، وبهالحالة راح تتفعل عندنا الخدمة. صلاحية هذا العرض هي يوم. شلون عرفنا ان هنا مكتوب يومي؟